بيصير الخميس؟ بعد بكرة حبيبي. ما فينا نخلي بكرة يكون الخميس؟ صار وقت الإفطار. هيدا سمبوسك الثلاثة. هاي كبة الأربعة. وهيدا تشيز كيك الخميس. Yes.